الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت نستغفرك اللهم ونتوب إليك نستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم ونتوب إليه يا أرحم الراحمين. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك واغننا بفضلك عمن سواك. اللهم أغثنا اللهم أغثنا يا غياث المستغيثين يا أكرم يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. اللهم ارزقنا بالقرآن. اللهم بارك لنا في رزقنا بالقرآن. اللهم بارك لنا في رزقنا بالقرآن. اللهم ارحمنا بالقرآن. اللهم اغفر لنا ذنوبنا بالقرآن. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك واغننا بفضلك عمن سواك. يا رحمن أغثنا يا رحيم أغثنا يا غني أغثنا يا مغني أغثنا يا رحمن أغثنا يا مالك أغثنا يا كريم أغثنا يا كريم أغثنا يا كريم أغثنا يا غفور أغثنا يا شكور أغثنا يا باسم أغثنا يا معز أغثنا يا معز أغثنا يا معز أغثنا يا معز أغثنا يا كريم أغثنا يا أرحم الراحمين أغثنا يا الله يا الله
النار ونعوذ بك من فتنة المسيح الدجال. اللهم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب يا وهاب يا وهاب يا وهاب يا رزاق يا فتاح يا كريم يا رحيم يا كريم يا رحيم يا كريم يا ذا العرش المجيد يا ذا العرش الكريم يا رب السماوات والأرض يا رب العرش العظيم يا رب كل شيء يا وارث كل شيء يا غياث المستغيثين اقض حاجاتنا وحاجات المسلمين والمسلمات. اللهم إنا نحتاج إلى رحمتك ارحمنا وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. اللهم أدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. اللهم اجعلنا من الصديقين واجعلنا من الصابرين واجعلنا من الشاكرين واجعلنا من المؤمنين واجعلنا من القانتين واجعلنا من الشاكرين. اللهم اجعلنا من الشاكرين. اللهم ارحمنا بالقرآن والصيام. اللهم ارحمنا بالصلاة والصيام. اللهم اغفر لنا ذنوبنا بالقرآن والصيام. اللهم ادخلنا الجنة الفردوس بغير حساب. اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن والجبن والبخل والعجز والكسل ونعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. اللهم اغفر لجميع المسلمين والمسلمات. اللهم نبر قبورهم. اللهم ارحمهم. اللهم اغفر لهم. اللهم اغفر لآبائنا. اللهم اغفر لأمي. اللهم اغفر لأمي. اللهم اغفر لأمي. اللهم ارفع درجاتها في المهديين. اللهم اغفر لها وارحمها وعافها وأقوها وأكرم نزلها ووسع مدخلها واغسلها بالماء والثلج والبرد. اللهم إنا من المساكين. اللهم نحن الفقراء أنت الغني الحميد. نحن الفقراء والمساكين. نحن الفقراء والمساكين. نحن الفقراء أنت الغني المغني. أنت الباسط أنت الوهاب أنت الرزاق. يا قاضي الحاجات اقض حاجاتنا وحاجات المسلمين والمسلمات. وصلى الله تعالى على نبينا محمد وآله وأصحابه وأهل بيته أجمعين.